وجاني عبودي صاحبي يتحداني بالبليات، قلت له تعال حبي خلنا نكسر راسك، وبلشت نقطة البداية. عبودي من اللواعب الاقوياء بالنسبة الي، وقلت اليوم ما اطلع من الكوفي الا اطلع ملص. حدد هو ملون وحددت اني ساده، وجيت تصعد الواحد، حاولت عليه اكثر من مرة بس ما صعد عندي. ولعبة البليات تعتمد على القوة والذكاء، انا الحمد لله ذني اثنيناتهن عندي. طلعت بالبلكونة وكانت القعدة بيها كلش حلوة ومطلة على منطقة شعبية، وكان ينتهي ال game الاول واخذت عليه اني وقلت له تعال حبيبي صفط ايد الواعي، واجا فلش وكان يوقع الصول بالجيب. صدق كذب لاعب شنو انت؟ وجيت وقعدت قلت له ما اعتبرك انت لاعب مقابلي، قال لي قوم خلنا خسر، قلت له وانا قدها. وجيت وكان افلش نقطة البداية ال game الثاني، وما بقت عندي بس الثمانية، هو بقت عنده طوبتين. صدق كذب. حاولت على ثمانية اول ما بس ما وقعت عندي، وقعت عندي من ثاني محاولة، وكان يعوف ال game ويطلع. قلت له معود بس تعال كمل. صدق كذب. كان يزعل ويطلع من الكوفي. صدق كذب. هذا الديكور.